السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في وصفه جديده. نتمنى تكونوا بالف خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم الكنافه، يعني كيفاش تحضروا طريقه تحضير الكنافه، وغادي نخدموها ان شاء الله في الوصفه كيف ما كتشوفوا. كتجي على هذا الشكل. حاولت نقطعها لكم، يعني خليتها بردات غير شويه. نتوما خليوها تبرد مزيان، انا غير بغيت نقطعها يعني باش تشوفوا الشكل ديالها من الداخل. الحق ما غاديش نقطع طرف صغير، يعني غنخليه بحال هكا كبير حتى تبرد. خاصها تبرد مزيان، عاد ديك الساعه تقدروا تقطعوها كيف ما كتشوفوا. يعني الكريمه من الداخل كتكون مازال ما برداش مزيان، خاصها تبرد وتشد في راسها مزيان عاد تقدروا تاكلوها بالصحه والراحه. بسم الله على بركه الله. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجوا 2 كيسان ديال الماء وجوج الكيسان ديال الدقيق، يعني نفس كميه الدقيق نفس كميه ديال الماء. عندي هنا كاس من النشا اولا مايزينا، وعندي 4 المعالق كبار من الزيت، انا عبرتهم بالمعلقات. من الاحسن يعني ما تخدموا بالدقيق، تتبغوا تخدموا به يعني عاد تغربلوه. انا مازال ما غربلتوش حتى نبغي نخدم به، عاد غادي نغربلو. يعني من الاحسن باش ما يتكورش لكم، ما تجيكمش العجينه فيها الكويرات. غادي نغربل كذلك النشا. صافي غربلتو. غادي نضيف دابا الماء. نضيف الزيت. كيف ما كتشوفوا يعني الخليط كيكون جاري. حتى لو بغيتو تعبروا مثلا بزلافه، يعني ديروا نفس قياس بزلافه، يعني زلافه وحده ديال الماء، يعني زلافه وحده ديال الدقيق كتساوي زلافه وحده ديال الماء. نخلطوا مزيان. مع ذلك غادي نصفيوه يعني باش ما تكون لينا حتى شي حبيبه. الحبيبات ما خصهمش يكونوا غادي يسدوا لينا البوش ديالنا اولا البلاستيك، يعني الا فاش بغيتو تخدموا. انا كنت غادي نستعملو في البوش، ولكن عندي البوش كيكون يعني ديجا مقطع، كيكون مقطع من يعني فاش شريتو كامل كيكونوا مقطعين. يعني الا غادي ما غاديش نديرو، غادي ندير بلاستيك. صافي غادي نجيب دابا الصفايه، غادي نجيب الصفايه
نظيفها، ناخد صفايه نصفي الخليط. ضروري تصفيه كما كتشوفوا، يعني ضروري كيكونوا واحد الحبيبات ها هما. صافي هنا من بعد ما صفيتو كامل كما كتشوفوا الخليط كيكون يعني مصفي مزيان، حتى دوك الحبيبات اللي غادي يعني يسدوا لنا ديك التقيبه اللي غنديرو في البلاستيك باش دوز لينا ما كاينينش. صافي غادي ناخذ هذا البلاستيك هذا غادي نديرو فيه. من الاحسن تاخذوا البوش اللي كان عندكم ما كيكونش مقطع، غادي يجيكم ساهل. غادي ناخذ واحد الكاس غادي نوضع فيه بلاستيك باش نقدر نتحكم في، غادي نخويه في واحد الغراف يعني باش يجيني ساهل منين نخوي. صافي خويتو، يعني ما نكبش كلشي، نكب غير الكميه اللي غادي نقدر نتحكم فيها كما كتشوفوا. نحزم البلاستيك ونحاول نتقبوا واحد البلاستيك اصلا ديجا لقيته متقب، نحاول نتقبوا واحد التقيبه يعني تكون صغيره، لكن تندير المقله ديالي تسخن. درت المقله ديالي تسخن، البلاستيك ما رديتش ليه البال لقيته هنا كيتمقطع. كما كتشوفوا يعني رقيقه. صافي غادي نتسنى شويه على المقله تسخن. صافي دابا غادي نبداو. كما كتشوفوا المقله ديالي سخنات ديجا، جربت فيها ولقيت ان البلاستيك مع ذلك رقيته، مع ذلك باقي يعني جاني غليظ. غادي نوريكم الطريقه كيفاش. نحاول نقرب. كيف ما كتشوفوا كنشد البلاستيك وكنبقى كندير خيوط بهذه الطريقه، مع ذلك خاص الرق من هكا. تقدروا ديروا قريعه ديال بلاستيك وتقبوا ليها ديك الغلاقه ديالها دغيا كتجمع دغيا كطيب. كما قلت لكم ديروا بلاستيك وتقبوا ليها ديك الغلاقه ديالها، يعني ديروا تقيبه رقيقه صغيره وديروا بها الا ما كانش عندكم حتى البلاستيك واجد. صافي كنجمعوا كما كتشوفوا الخيوط هكا. الا كانت عندكم مقيله كبر غيكون احسن. صافي كنكون حاطه حدايا واحد الزويف، يعني اللي وجدات كنديرها فيها. غادي نجبد مقيله اخرى حتى هي عندي ما كتلصقش. المهم ان المقيله تكون ما كتلصقش باش حتى هي نعاون بها. وحتى الا شكيتو فيها كتلصق يعني تقدروا تدهنوها بشويه ديال الزيت. صافي بالنسبه لهاد يعني هذا المركز هذا اللي كنديروا فيه، يعني منين كنبداو تقدر تكون يعني غليظه بهذا الشكل، تقدروا تحيدوها. صافي وكنجمع وكنخشيها في واحد الزويف، كنغطيها. ضروري تغطيوها باش ما تقصاحش ما تكرمش. القيله الاخرى حتى هي سخنات، حتى هي غادي ندير فيها. حتى
حتى المقله الثقيله اللي كنطيبوا فيها مسمن حتى هي تقدر تجيكم، غير هي تقلبوها يعني ديروها من الظهر ديالها، ما ديروهاش من الوجه ديالها. بطبيعه الحال تقدر تلصق لكم شويه، انما دهنوها بالزيت، يعني قبل ما تخدموها دهنوها بالزيت صافي. يعني كتوجد بسهوله سهله. بلاستيك قد ما رقيتوه قد ما ديك التقيبه كانت صغيره قد ما احسن. راه واخا هكاك غلطتها مازال شويه، يعني خاص ديك التقيبه تكون صغيره بزاف. هادي واخا هكا كتلصق واحد شويه، وتقدروا يعني الا درتو كميه كبيره تقدروا تحتفظوا بها في المجمد ديالكم، يعني راه ما كتخسرش، ما كيوقع لها حتى شي حاجه. صافي كيف ما شفتوا الطريقه يعني سهله وبسيطه. غير هاد النقيطه اللي كتكون في البديه حيدوها يعني من الاحسن، حيت كتكون غليظه، يعني كتكون هي البديه كتكون غليظه شويه. البلاستيك عندي مثقب يعني كيخرج ليا كيف ما كتشوفوا. هذه الكميه كامله ها هي اللي خرجت ليا كيف ما كتشوفوا. بغيتو تضاعفوا الكميه ضاعفوها. غادي ناخذ واحد الزليفه، غادي ندير فيها هذه الكميه كامله. غادي نقطعها كامله بالمقص. صافي من بعد ما قطعتها مزيان بالمقص غادي ندير فيها واحد كيس ديال الفاني. عندي هنايا الزبده مذوبه، يعني ما غاديش نضيفو كامل. على حسب عاوتاني. المهم هي عبرتوها عطاتكم يعني ماشي 800 غرام، ولكن 800 غرام كتهز لكم كاس ديال الزبده. غادي ندخل لك الزبده مزيان. صافي كيف ما كتشوفوا درت يعني اكثر من نص كاس، حتى كنفزقها مزيان فازقه مزيان. بالنسبه للكريمه كيف ما كتشوفوا انا بديت كنحضر فيها. درت 3 المعالق كبار من النشا، 3 المعالق كبار من السكر سنيده، 5 القطع ديال الجبن هذا اللي كيكون مثلث صافي، وكيس من الفاني. وغادي نوضع عليه نصف لتر حليب. صافي غادي نحرك كلشي ونوضعو فوق النار حتى يغلي ليا، وديك الساعه نطفيه. صافي وضعت الكريمه فوق النار. غادي ناخذ المول، انا خديت هذا المول ديال الدجاج صغير، غادي ندهنو بشويه ديال الزبده، ضروري تدهنوه. صافي من بعد ما دهنتو بالزبده غادي نضيف فيه النصف ديال الكميه، نحاول نوزعها، نخلي النصف الاخر. انا استعملت غير المول صغير، يعني الا كنتو غتستعملوا المول كبير تضاعفوا الكميه ديال الدقيق ديال هاد الكنافه. نحاول نعمر الجوانب. ملي كنضيفوا الكميه يعني كنحاولوا ان يعني نقرصوها بيدينا بحال هكا باش تثبت لينا يعني داك الفوج. صافي هنا كيف ما كتشوفوا الكريمه ديالنا وجدات.
ضروري انك تدرسوا داك الكنافه بيديكم. نحاول نوزع هذيك الكريمه. صافي، وندير الكميه الاخرى ديال الكنافه. نحاول نعمر الجوانب هما الاولين، يعني باش ما تحرقش ليا ديك الكريمه. الا بقات كتبان غير شويه غادي تحرق. صافي، كيف ما كتشوفوا غطيتها مزيان، غطيت حتى الجوانب والوسط، يعني غطيتها كامله، ما خليت حتى شي بلاصه باينه بديك الكريمه. غادي ندخلها دابا الفران اللي كيكون مسخن من قبل. بالنسبه للناس اللي غيطيبوها في الفران ديال الضو، طيبوها على 180 درجه. بالنسبه للناس اللي غيطيبوها في الفران ديال الغاز، سخنوا الفران ديالكم شويه ودخلوها ونقصوا النار حتى طيب على خاطرها يعني من التحت، وطيبوها من الفوق. وديك الساعه نرجع معكم باش نحضروا السيرو اللي غادي نسقيو به. خصنا نحضروه قبل، يعني حيت خاصو يكون بارد، حيت هو خاصو يكون بارد. ولهاد الكنافه ديالنا غير نخرجوها من الفران نسقيوه، يعني خاص واحد يكون بارد وواحد يكون سخون. بالنسبه للسيرو، وضعت هنا كاس من السكر سنيد اولا سكر حبيبات. غادي نوضع معاه نص كاس ديال الماء وواحد طريف ديال الحامض. غادي نقص منه حيت كبير. طريف بغيتو تضيفوا حتى يعني عصير ديال الحامض، واحد 4 كاس ضيفوا، انا ما غاديش نضيفو. صافي، غادي نغلي هذا السيرو ديالنا ونخليه حتى ندخل هذه الفران نخليه يبرد. بالنسبه للسيرو تقدروا تضاعفوا الكميه الا كنتو غادي ديروها يعني كبيره. انا غادي نكتفي غير بهذا القدر. صافي، نتلاقى معكم من بعد ما طيب لي الكنافه ديالي. كيف ما كتشوفوا الكنافه ديالنا هي طابت، يعني هادو كيوليو مقرمشين، يعني مقرملين من التحت كذلك طابت، يعني نفس الشيء بحال هكا. السيرو ديالي ها هو راه طاب برد، يعني راه بارد. الكنافه كتشد يعني شويه الوقت الطياب في الفران ديال الغاز. بالنسبه للفران ديال الضو راه دغيا كطيب. قلبتها دابا في الطبسيل، يعني باش نسقيها هي في الطبسيل. الا سقيتها في المول راه ما خصنيش نحيدها من المول. كيف ما كتشوفوا يعني حتى من التحت طابت. صافي، دابا غادي نسقيها بهاد السيرو هذا هو اللي معروف بان كتسقى به الكنافه. بغيتو ديروا العسل ديروه، يعني لكم اختيار. صافي، زوقتها بواحد شويه ديال اللوز افيلي كان عندي ديجا محمر. كانت هذه هي الوصفه ديال اليوم. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، نتمنىكم تجربوها وتقولوا لي كي جاتكم الوصفه. الى وصفه قادمه ان شاء الله.